في المملكة العربية السعودية بلغ إجمالي الحالات الجديدة المسجلة 472 حالة مؤكدة. توزعت هذه الحالات على مجموعة من مدن المملكة كما تلاحظون، وتفاصيل ذلك ستنشر إن شاء الله في تقرير لاحق تفصيلي، وأيضا ستنعكس على التحديثات في الموقع المخصص لمستجدات فيروس كورونا في المملكة العربية السعودية، وأذكر الجميع به، وهو covid19.moh.gov.sa. بالتالي وصل إجمالي الحالات في المملكة العربية السعودية إلى 4934 حالة مؤكدة. هذه الحالات من بينها 4064 حالة نشطة، منها 59 حالة تتلقى الرعاية في العناية المركزة لكونها حالات حرجة، بينما بقية الحالات بحمد الله أوضاعها مطمئنة.